بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في حلقة جديدة من ثقافة الانتظار. تحدثنا في البدء عن مجموعة من المقدمات. قلنا إن قضية الإمام المهدي هي قضية ضرورية للبشرية وليست قضية اجتهادية. نعم، في التفاصيل هنالك اجتهاد. وتحدثنا عن عناصر التمايز والاشتراك بين حركة الإمام المهدي وبين حركة الأنبياء والأوصياء، فتحدثنا عن نظرية وحدة التأريخ وقلنا التأريخ واحد، وتحدثنا عن وحدة الأديان وقلنا إن الدين أيضا واحد، وتحدثنا عن وحدة الأمم وقلنا إن الأمة واحدة. نعم، التمايز يكون في الدار الآخرة، في العالم الآخر يكون هنالك تمايز، أما في هذه الدنيا الخطاب واحد: يا بني آدم، للبشرية جمعاء. وقلنا إن زمن الظهور هو وفق القاعدة، أما الآن نحن نعيش زمن الاستثناء. طرح سؤال على ذلك، قالوا إذا كانت قضية الإمام المهدي هي قضية اجتهادية في الفكر الإسلامي، بل هي قضية ضرورية للبشرية وليست قضية اجتهادية، لماذا لم ينص عليها القرآن الكريم؟ لماذا لا يوجد نص صريح في القرآن الكريم على قضية الإمام المهدي؟ طبعا هذه شبهة طرحت من الكثير. في مقام الإجابة، أولا هنالك الكثير من الآيات على مستوى الظهور القوي أو على مستوى الإشارة أشارت إلى الإمام المهدي. أما لماذا لا يوجد نص صريح؟ طبعا لا يشترط هنالك نص صريح، ربما الكثير من الأمور من القضايا الكناية تكون أبلغ من التصريح، ولكن رغم ذلك لابد أن نلتفت إلى القرآن الكريم كيف يتعاطى مع القضايا. نجد أن القرآن الكريم يتعاطى مع القضايا في الإطار العام ويترك التفصيل إلى سنة النبي صلى الله عليه وآله، إلى النبي حتى يبين ذلك. مثلا عندما نجد إلى قضية الصلاة قال أقم الصلاة، ولكن تفاصيل الصلاة من الأركان، من الشروط، من الركوع، من السجود، من عدد الركعات، هذا كله موجود عن طريق النبي وليس موجود التفصيل في القرآن الكريم. وهكذا آت الزكاة، كم الزكاة، لمن الزكاة، متى الزكاة، أيضا التفاصيل جاءت عن النبي صلى الله عليه وآله. وهكذا حتى في الصيام، مثلا كتب عليكم الصيام، ولكن المفطرات نجد أن النبي صلى الله عليه وآله هو المبين. إذن القرآن الكريم يتناول الإطار العام في القضايا ولا يدخل في التفصيل، ويترك التفصيل إلى النبي أو إلى الخليفة في كل زمان حتى يبين ذلك. وهذا شأن جميع الجامعات والكليات والمدارس. نجد أن في المناهج هنالك كتاب يعطى إلى الطالب، وظيفة المدرس هو تبيين النظريات الموجودة في الكتاب. يعني الطالب لا يستغني عن الأستاذ بوجود الكتاب، لابد من وجود الأستاذ. هكذا القرآن الكريم كتاب فيه القضايا الكلية، وظيفة النبي أو وظيفة الإمام في كل عصر يبين ما موجود في هذا القرآن. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم من المنتظرين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.